بكم ومرحبا بكم ان شاء الله في الفيديو هذه تلقاكم بخير والهني. اليوم البنات حبيت نعاود لكم الوصفة تاع كعك نقاش البجاوي، عجب لكم بزاف، نعاود له لكم باش ندير ليا، قلت نعاود نديرها لكم. donc هنايا درت 3 كيلات تاع فرينه، la farine اللي درتها la T 55، T 55. donc voilà هنايا ندير ال mélange تاع البنات، هذا سمعه ومن بعد هذا مارغرين، ونكملوا البنات بالزيت. voilà نكملوا بالزيت البنات. نجيب باكية تاع الخميره، نديرو عليها قرصة تاع الملح، نخلط المقادير هادو. كملت هذه بالزيت voilà، ونفرغها لهنايا. كعك النقاش سهل البنات. ناخذ ندخل هذا هكذا برك بيدي. donc هنايا البنات خديت نص الكاس تاع الماء، زدت عليه زوج مغارف bombé تاع السكر، نزيد عليهم la vanille مع قشور تاع القارص، صفيتهم نفرغهم لهنايا الخليط نتاعنا. نزيدو شوية المزهر. donc voilà البنات نزيد هكذا à la fin. voilà البنات كيفاش تجي la pâte نتاعكم، هاوليك la texture نتاعها. donc ديريها des boules باش تساعدي روحك. ناخذ شكاره نديرهم البنات هكذا، نجمعهم لهنايا، نخليه ي reposer واحد ربع ساعة ونكملوا الحشو نتاعنا. donc voilà البنات هنايا خديت التمر، درت له قرنفل، قرفه، المزهر. تشوفوا la vidéo نتاعي كيفاش عركتو، درتها لكم عجينه التمر كيفاش ديروها في المقروط والكعك النقاش. هنايا البنات بعد ما خليت الكعك نتاعي هاوليك خليته ارتاح، لازم تخليوه يرتاح شوية le temps ت préparer يو هذه التمر تاعكم باش يجي الخدمة تاعكم سهلة. donc نوريكم البنات كيفاش ندير. ناخذ هكذا une boule، الشكاره هذه نخليها à côté، ولا حبيتي تعاوني روحي هكذا شوية بالفرينه باش ما يلصقش الحلاله نتاعك تاني، ونبدا ندير به هكذا. ناخذ هكذا البنات نبدا نجعد فيها، انا ندير فيها نتاعي ال secret. هنايا البنات لازم تكون la pâte نتاعكم رقيقه، هذا هو ال secret. donc نحي هذا le bout ونجيب التمر نتاعنا. bien sûr اللي يحب التمر رقيق ولا خشين، انا نحب التمر يجي خشين. نبدا من البنات منا بسم الله، ونرفد من la pâte نتاعي. donc نتوما تشوفوا ولا la pâte تاعكم جافة تقدروا تزيدوا لها شوية تاع المزهر، ولا جارية زيدوا لها شوية تاع فرينه. donc انا نبديت منها. donc تدوري وتغلقي les côtés، ومن بعد نجيب هكذا ال coupe-pâte هكذا. voilà راني جبت la première، هاوليك نبلع les côtés هادي، نزيد la deuxième هنايا باش تخلصي ليه باش ما تقعديش بزاف فيها. donc كيف ندور la pâte هذيك باش ما نستعملهاش بزاف، خاطر كي تستعملي la pâte نتاعك بزاف ومن بعد تفسد لك la pâte هذيك. نعاود voilà دوكا نزيد لكم الثالثة. راني درت la même pâte، كي تلصق لكم ما تخافوش، عاودوا لها برك هكاك à l'envers. voilà نزيد الثالثة البنات. donc la même pâte اللي رفدت درت بها ثلاثة باش ن liquider البنات. هاوليك كيف كيف نروح برك هكذا بالعقل، نجيبها ثاني. اللي يحب يدير الغرس نتاعو يديرو رقيق يديرو رقيق. ولا remarquيتو الغرس هذاك درتو البنات، ما درتوش يوصل لي لهنايا، خاطر كي ن récupérer la pâte هذيك ما لازمش تكون فيها الغرس. voilà، نجي حتى لهنايا نقطعها. la pâte هذه نديروها هنا، نعاودو نستعملوها مرة واحدة فقط. voilà، voilà كيفاش جبت. donc درت ثلاثة، ومن بعد البنات نسكمهم هكذا ونبدا نروح نجيب بهم هكذا. voilà، نروح نجيب بهم هكذا حتى الشكل اللي يسحق. نجي la deuxième تاني، عاودي نجي la troisième. دوكا نوريكم كيفاش تقطعي. دوكا البنات نجي نوريكم كيفاش ندير. بسم الله، نبدا بهذه، نزوميكم شوية. donc voilà البنات، bien sûr لي coupيتيه toujours ترجعيه لتحت. نبدا ندير هكذا à gauche، ندير à droite. bien sûr نتوما اللي تشوفوا est-ce que تديروهم رقاق ولا كبار ولا صغار. نحلوهم هكذا، je sais pas بلا راكم تشوفوا، ونغلقوها لهنايا، ندورها لهنا ونغلقها. هاوليك الكعكعه تاعي. نزيد لكم واحدة البنات، شوفوا les côtés هنايا ما كانش فيهم التمر خاطر انا درتو قصير. نجي لهنايا البنات نوريكم la deuxième. شوفوا le trait هذاك لتحت هكذا. بسم الله، نبدا ندير هكذا، ندير هكذا، نجيبوها لهنا، نحلو هنايا، نحلو هنا، نجيبوها هكذا ونغلقو. راني درت لكم la deuxième. هذه اللي فيها تمر directement نحي le bout هادو، il faut éviter يلحقكم التمر لهنايا. هذه تاني نحي هذا. la pâte هذه نجمعها نستعملها دوكا. نزيد لكم وحده la troisième البنات. voilà، c'est pour ça مليح كي ديروا في ثلاثة هكذاك en même temps باش ت liquidiو rapide. نقطعها لهنايا، هذه نقطعها لهنايا، نحلها في النص، نحلها هنا، نجيبوها هكذا ونغلقوها. حاجة سهلة، انا ما تعرفيش même pas وين راه هذاك ولا هذاك. البنات نخليه ي reposer شوية باش نغشوه. donc voilà البنات الكعك نتاعنا. donc الكعك نقاش، juste برك نوريكم البنات كيفاش تنقصوا. تاخدي الكعك نتاعك، bien sûr وريتكم كيفاش تجعديها. تاخدي النقاش n'importe لي راكي مولفه تنقشي به، ديري هكذا في طبسي ولا بسم الله تروحي تبداي منها. le secret تاع النقاش لازم تقربيه، voilà تقربيه هكذا هكذا هكذا. donc تروحي له برك هكذا بسم الله، تقربيه وديريهم رقاق، خليه ي reposer شوية. voilà حتى تجيبيها حتى la fin. donc وريت لكم déjà une vidéo، معليش نعاودها لكم للمبتدئات. voilà voilà البنات حتى تجيبي le début. voilà voilà البنات كيفاش تنقشي، تسقميها هكذا. نجيب السنيوه البنات نوريكم كيفاش تحطوا الكعك نتاعكم في السنيوه. donc جبت السنيوه هنايا، donc تحطي كي تنقشيها وتحطيها il faut pas تبدلها البلاصة. donc نجيب هكذا. donc voilà البنات السنيوه تاعي بعدتهم شوية، هاولي كيفاش جاو. ندخلهم ال four 200 درجه، ال four تاعي سخون، كي يطيب نوريها لكم. بنات بعد ما طاب لي الكعك النقاش نتاعي طاب très très bien. واش نقول لكم، هاوليك خرجتني هكذا زوج طبسيات. donc تحمر يطيب لكم لتحت، من بعد شعلوا الفوق. هاوليك كيفاش جا طاب هنا تاني مليح. donc نحلكم وحده بسم الله، شوفوا كيفاش جا يذوب في الفم. تاني التمر هذاك شوفوا ما يوقفش هكذاك. Donc ان شاء الله برك تعجبكم الوصفة هذه. ما عليا نقول لكم الى la prochaine vidéo. Merci, au revoir.